أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قبل يومين كان 23 من مارس، وهذا اليوم معروف في الجماعة بيوم المسيح الموعود عليه السلام، إذ كان حضرته أخذ في هذا اليوم أولى البيعات. وبفضل الله تعقد الجماعة انطلاقا من هذا اليوم اجتماعات تذكر فيها دعوى المسيح الموعود عليه السلام وحاجة العصر له ونبوءات النبي صلى الله عليه وسلم عن بعثته وشتى جوانب سيرته أيضا. بالنسبة لحاجة العصر، ذكر المسيح الموعود عليه السلام أهمية بعثته في مناسبة فقال: لقد أنزل الله فضله الكبير في هذا العصر، فبعث إظهارا لغيرته لدينه ولنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم هذا الإنسان الذي يتكلم فيكم، ليدعو الناس إلى هذا النور. فلو لم يكن الزمن مليئا بالفتنة والفساد، ولو لم تبذل للقضاء على الدين محاولات نراها الآن، لما كان هناك بأس، أي ما كانت هناك ضرورة لبعثة أحد. ولكنكم الآن ترون جميع الأقوام من اليمين واليسار تهتم بالقضاء على الإسلام. انتهى الاقتباس. أي حيثما تجيلون النظر يمينا ويسارا تجدون هما وحيدا هو كيف يمكن القضاء على الإسلام. ففي ذلك العصر أيضا، أي زمن إعلانه دعواه، واليوم أيضا تبذل الجهود نفسها. لكن غالبية من يتسمون مسلمين لا يفقهون ذلك. باختصار يقول حضرته: لقد كتبت في البراهين الأحمدية أيضا أنه قد تم تأليف 60 مليون كتاب ونشرها ضد الإسلام. والغريب أن عدد المسلمين في الهند أيضا يبلغ 60 مليونا. أي حين كتب ذلك كان عدد المسلمين في الهند 60 مليون، والكتب المعادية للإسلام أيضا تبلغ 60 مليونا. ولو تركنا العدد الهائل من الكتب الذي حصل في هذه الفترة جانبا، فإن معارضين قد وضعوا في يد كل مسلم في الهند وباكستان كتابا، ولولا أن جاشت غيرة الله الآن، ولو لم يكن وعده وإنا له لحافظون صادقا، لقضي على الإسلام اليوم حتما،
واندرست آثاره نهائيا، ولكن هذا لن يحدث لأن يد الله الخفية تحميه. انتهى الاقتباس. لقد بين حضرته عليه السلام بعد دعواه هذه كيف يحالفه تأييد الله ونصره، وكيف يتحقق له ما تنبأ به الله في القرآن الكريم، وكيف تتحقق نبوءات النبي صلى الله عليه وسلم من أجل مهديه ومسيحه. فاستمعوا إلى كل هذه الأمور التي يتم تناولها كما قلت في شتى الجلسات، والبرامج التي تبث على القناة أيضا، حيث تفسر هذه الأمور. الآن سأذكر لكم بعضا من كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، فهذه الأحداث والأمور إما شاهدها حضرة المصلح الموعود، وإما سمعها من المسيح الموعود عليه السلام مباشرة، أو قص عليه بعض الرواة الذين شاهدوها، بمن فيهم بعض غير الأحمديين أيضا. وإذا كانت هذه الأحداث تبين صدق المسيح الموعود عليه السلام، ففي الوقت نفسه تلفت انتباهنا إلى إصلاحنا وزيادة إيماننا. وإذا كنا لا نصلح أنفسنا ولا نحسنها بعد الاستماع إليها، فلا جدوى منها. لذا يجب أن نستمع إليها من هذا المنطلق، والآن أيضا لكي نقوي بها إيماننا. من دأب معارض الأنبياء دوما أنهم كلما تكلموا عن العلم والعرفان يقولون أن شخصا علمهم، حتى اعترضوا على النبي صلى الله عليه وسلم أن شخصا آخر علمه القرآن الكريم، والعياذ بالله، مع أنه كتاب يستحيل الإتيان بنظيره. فهذا ما تحدى به الله. على كل حال، أود أن أحدثكم عن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، أنه حين ألف البراهين الأحمدية كتب في البداية أنه سيكتب كذا من عدد الأجزاء له، ثم حين خلع الله عليه منصب المأمورية قال: الآن قد تولى الله بنفسه هذه المهمة بيده، وسوف أبين بحسب الظروف المواضيع التي سيعلمنيها بحسب الظروف. اعترض المعارضون أن شخصا كان يؤلف له وكان يبينها، فقد بين المصلح الموعود في خطاب له أن في ذلك الزمن كانت جريدة زميندار وإحسان المعارضتان تنشران دوما أن المولوي جراغ الدين الحيدرابادي كان يكتب هذه المواضيع ويرسلها لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام، فكان ينشرها في البراهين الأحمدية. فظل يؤلف البراهين الأحمدية ما دام المولوي المذكور يرسل تلك المواضيع له، وحين توقف المولوي عن إرسال المواضيع انتهى كتابه أيضا. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: لا أفهم ما الذي أصاب المولوي شراغ الدين، إذ كان كلما خطرت بباله نقطة نادرة أرسلها إلى المسيح الموعود عليه السلام، واحتفظ لنفسه بأمور بسيطة. فالمولوي جراغ الدين مؤلف كتب، ويمكن مقارنة كتبه مع البراهين الأحمدية، فهل تجدون بينها أي تنافس؟ فأين كتب المولوي شراغ من البراهين الأحمدية؟ فلأي سبب كان يستطيع أن يكتب لغيره مواضيع لا نظير لها؟ وحين أراد أن ينشر باسمه أي مقال لا نجد فيه تلك العظمة.
فأولا لم يكن بحاجة إلى أن يرسل إلى المسيح الموعود عليه السلام مقالات، وإذا كان يريد فينشأ السؤال: أي حاجة فرضت نفسها عليه أن يرسل إلى المسيح الموعود عليه السلام مقالات رائعة ويبقي لنفسه شيئا بسيطا؟ فكما يعرف الناس عن الشاعر ذوق أنه كان ينظم القصائد للملك بهادر شاه ظفر، لكن ديوان كل منهما متوفر لنا اليوم باسم ديوان ذوق وديوان ظفر، وبالنظر إليهما نجد بجلاء أن الفصاحة والبلاغة التي نجدها في كلام ذوق لا نجدها في كلام ظفر. ومن هناك يتبين بجلاء أنه إذا كان يعطي شيئا لظفر فكان كلاما بسيطا من فضله، ولم يكن يعطيه الرائع من كلامه، مع أن ظفر كان ملكا. باختصار، يستطيع أن يستوعب كل صاحب عقل بسيط أنه إذا كان المولوي شراغ الدين يرسل إلى المسيح الموعود عليه السلام مقالات، فكان يجب أن يحتفظ بأروع نقط المعرفة لنفسه، ويرسل إلى المسيح الموعود عليه السلام مقالات علمية عادية. لكن كتب المولوي شراغ الدين وكتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام كلاهما متوفرة، وحين نضع بعضها إزاء بعض لا نجد فيها أي تنافس، إذ قد جمع المولوي شراغ في كتبه مقتبسات الكتاب المقدس فقط. أما سيدنا المسيح الموعود عليه السلام فقد قدم في كتبه للقرآن الكريم معارف لم تخطر ببال أي مسلم على مدى 13 قرنا، ولا نجد في كتب المولوي شراغ 1% بل في 1000 من تلك المعارف والعلوم. ثم إن الاعتراضات الأخرى التي يثيرها المولويون المعارضون للمسيح الموعود عليه السلام قد قال المصلح الموعود عليه السلام بيانا لها في موضع أنه حين أعلن المسيح الموعود عليه السلام دعواه كان حضرته والمؤمنون به يعيشون حالة ضعف كبير، وقال: إنني ولدت قبل تأسيس المسيح الموعود عليه السلام جماعته، وصحيح أني لم أرى البداية، إلا أنني رأيت العهد القريب بعد البداية، أي كنت واعيا. فكانت الجماعة ما زالت ضعيفة، حيث كان المشايخ يثيرون الناس ضده ويؤذونه ويضطهدونه بكل طريقة ممكنة، ومع ذلك لم يستطيعوا إيقافه عن العمل، إذ ظل ينجز المهام التي عهدها الله إليه. لكنه كيف كان يتفاعل حضرته مع هذه المعارضة يقول عنها المصلح الموعود: لقد سمعت من لسان المسيح الموعود عليه السلام عدة مرات أنه حين يطلق الناس الشتائم علي أتضايق أنهم لماذا يسيئون إلى عاقبتهم بإطلاق الشتائم علينا، أما إذا لم يسبونا فنتضايق أيضا لأن الجماعة لا تتقدم دون المعارضة، إذ من خلال إطلاق الشتائم تصل الدعوة إلى الناس. يقول حضرته أن المسيح الموعود عليه السلام قال: إننا نستمتع حتى بالشتائم، لذا لا تبال باعتراضات الناس وكلامهم البذيء. ثم ذكر مثلا بنجابيا ما تعريبه أن الجمال تحمل رغم صراخها، أي عند حمل المتاع يصرخ الإبل، لكن صاحبها يمسح ظهرها ويحملها. مثل ذلك نصح المسيح الموعود عليه السلام وقال: عاملوا الناس برفق ولطف مهما تكلموا ضدكم، فسوف يكرمكم الله ويخرج منهم من يقبلني. ومن منطلق المعارضة هذه قال المصلح الموعود رضي الله عنه في موضع أنه حين نشر المسيح الموعود عليه السلام دعواه آمن به عدد من الناس،
وبعد ذلك حين ناظر القصة آثم واجه الناس ابتلاء حيث ظنوا أن نبوءته لم تتحقق بظاهر النص. ثم حين تصدى المسيح الموعود عليه السلام للإكرام، وصحيح أن نبوءته تحققت بمنتهى العظمة، لكنه في الوقت نفسه نشأت في الهندوس ثورة ضده، فأبدوا معارضة شرسة. وكذلك حين نشر المولوي محمد حسن البطالوي فتاواه واجهت الجماعة ابتلاء. ثم حين ارتد الدكتور عبد الحكيم واجهت الجماعة ابتلاء آخر. باختصار، ظهرت اضطرابات شديدة في مختلف الأوقات حتى ظن الناس نظرا لها كأن الأحمديين يكادوا ينقرضون، لكن الله تعالى قد خلق وسائل لقمع كل تلك الفتن، فتسببت في تقدم الجماعة وازدهارها بدلا من القضاء عليها. وهذا ما يحدث الآن. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: انظروا كم من الفتن المتنوعة ظهرت في حياة المسيح الموعود عليه السلام، حيث حسب الناس أن الجماعة تكاد تندثر، لكن الجماعة بدلا من الاندثار أحرزت بفضل الله تقدما أكثر. فهذا هو تاريخ الجماعة، وهكذا يكون تاريخ الجماعات الربانية، حيث تستمر معها المعارضة. اليوم أيضا يحدث ذلك، والجماعة تقطع أشواط التقدم والازدهار بانتظام عبر المعارضات، وسوف تظل تتقدم بإذن الله. فالمعارضون والمنافقون يستنزفون جهودهم، لكن الله منفذ أمره ويحقق وعوده حتما إن شاء الله. فمن منطلق المعارضة قال حضرته في خطاب له أن جانبا من المعارضة أن الناس بسببها لا يستمعون إلى كلامنا وينشأ في قلوبهم غضب، فهذا الأمر يضرنا، ولكن جانب الخير الكامن فيه هو أن الذي يسمع كلام المعارضين فإنه يتحرى الأمر ويفكر ما إذا كان هؤلاء سيئين إلى هذه الدرجة فلا بد أن يطلع على حقيقتهم، وعند الاطلاع يندهش بمعرفته أن الأمور التي أخبره عنها المعارضون هي على خلاف ما يقوله الأحمديون، وعند معرفة ذلك يهتدي. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: أتذكر أنني كنت طفلا صغيرا، وكان المسيح الموعود عليه السلام جالسا إحدى المرات مع صحابته في المسجد، إذ جاء شخص من رامبور، كان من سكان لكناو أو المنطقة القريبة منها، غير أنه كان يعيش في رامبور. كان قصير القامة نحيفا، وكان أديبا وشاعرا أيضا، وكان نواب رامبور قد فوض إليه مهمة وضع قاموس للتعابير الأردية. جاء هذا الشخص وجلس في هذا المجلس وعرف على نفسه بأنه قدم من رامبور وأنه من حاشية النواب. سأله المسيح الموعود عليه السلام: ما الذي جاء بك إلى هنا؟ قال: أتيت إلى هنا للبيعة. قال المسيح الموعود: أنت من سكان رامبور التي قلما يوجد فيها أفراد الجماعة، ونشاطنا التبليغي في تلك المنطقة أيضا قليل، فمن دفعك للمجيء إلى هنا؟ يقول المصلح الموعود: لا تزال الكلمات التالية مدوية في أذني ولم أستطع نسيانها حتى هذا اليوم، مع أن عمري آنذاك لم يتجاوز 16 عاما. فقد قال بعفوية ردا على هذا السؤال: لقد دفعني المولوي ثناء الله للمجيء إلى هنا. يقول المصلح الموعود: لعلي لم أفهم معنى قوله لصغر سني، إلا أن المسيح الموعود عليه السلام ضحك عند سماع رده، ثم سأله: وكيف ذلك؟ فقال: لما وصلت كتب المولوي ثناء الله إلى قصر النواب أخذ يقرأها وطلب مني قراءتها أيضا، فقلت في نفسي ينبغي أن أتحقق من صحة مراجع مؤلفات السيد ميرزا المذكورة في هذه الكتب،
وكان في بالي أنني بهذا الطريق سأجمع مواد لا بأس بها ضد الجماعة. ولكن لما استخرجت هذه المراجع وبدأت قراءتها وجدت أن مضمونها مختلف تماما، الأمر الذي زاد فضولي، فقلت ينبغي أن أقرأ بعض الصفحات قبل هذه المراجع وبعدها. فلما قرأتها أدركت أنه ليس في قلوب هؤلاء المعارضين معشار ما يذكره السيد الميرزا من علو شأن النبي الكريم وعظمته. ثم قال هذا الوافد: إنني شغوف باللغة الفارسية، وبالمصادفة وجدت در ثمين باللغة الفارسية وهو مجموعة القصائد لحضرته بالفارسية. فلما بدأت قراءته صفى قلبي، فقلت في نفسي: ينبغي أن أذهب الآن وأبايع. وعليه فإن المعارضة ليست دائما تؤدي إلى الفساد، بل تفيد أيضا. وعلينا أن نعد خطة تبليغ الدعوة واضعين نصب عيوننا الجانبين المذكورين للمعارضة. إن لم يتلقى النبي صلى الله عليه وسلم معارضة فإنه أيضا يقلقه، لأن المعارضة في الحقيقة ذريعة للرقي، كما قال المسيح الموعود عليه السلام. لقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الموضوع فقال: كانت الحكومة المصرية القديمة مشهورة جدا في عصرها، أي في زمن فرعون، وكان ملكها فخورا بقوته. لم يكن موسى عليه السلام يساوي شيئا مقابل هذا الملك. مع ذلك لما ذهب إلى الملك الذي خوفه وهدده وأظهر له نواياه لتدميره وقومه، وقال له بأنه سيمحوه وقومه محوا إن لم يرتدعوا، مع كل ذلك لم يحد موسى عليه السلام عن موقفه، بل قال: سأبلغ الرسالة التي بعثني الله تعالى بتبليغها، ولا يمكن لأية قوة في العالم أن تحول دوني. والحال نفسها كانت لعيسى عليه السلام ولسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه بأننا رأينا الحالة نفسها للمسيح الموعود عليه السلام أيضا. لقد عادته الأقوام كلها، كانت قد عارضته الحكومة أيضا إلى حد ما، وإن كان موقفها قد تغير في آخر عهد حضرته عليه السلام، ولكن الأقوام كلها أصبحت محادية له. لقد عاداه أتباع الأديان كلها، وعارضه المشايخ وأصحاب الخنقهات، وعارضه العامة والأمراء والخواص كلهم. باختصار، كان قد أثير طوفان المعارضة من الجهات الأربعة. فحاول بعض الناس إفهام حضرته بعض الأمور، وجاء البعض في حلة الأصدقاء وطلبوا منه أن يخفف من بعض دعويه، وقال له البعض: إن تخليت عن كذا وكذا من الأمور فإن الناس كلهم سيدخلون في جماعتك. ولكنه لم يكترث بقول أحد منهم، وظل يقدم دعواه كما هي، وبالتالي أدى ذلك إلى إثارة ضجة دائمة. فتعرض أتباعه للضرب والقتل. فبالرغم من هذه المتاعب كلها، وبالرغم من أنه كان مقابل عالم لم تكن به القوة لمجابهته نظرا إلى الأسباب الظاهرة، مع كل ذلك واصل مواجهته له. بل أتذكر جيدا أنني سمعت مرات كثيرة من المسيح الموعود عليه السلام يقول: إن مثل نبي كمثل امرأة عجوز مجذوبة في إحدى القرى، كلما خرجت اجتمع أطفال الحي يثيرونها ويمزحون معها ويستفزونها لدرجة كانت تشتمهم وتدعو عليهم. وفي النهاية تشاور أهل القرية وقالوا بأنها امرأة مظلومة ويضايقها أولادنا دون مبرر، فتدعو عليهم. فقبل أن تستجاب أدعيتها ينبغي أن نمنع أطفالنا من إزعاجها حتى لا تدعو عليهم. فقرروا بعد المشورة أنهم من الغد سيمنعون الأطفال من الخروج من البيوت بإغلاق أبوابها. فأعلن الجميع في بيوتهم في اليوم التالي أن خروج الأطفال من البيت ممنوع من اليوم، وأغلقوا أبواب بيوتهم بوضع السلاسل
كخطوة احتياطية أخرى. فلما طلع النهار وخرجت تلك العجوز المجنونة من بيتها كالمعتاد، أخذت تتجول في الأزقة هنا وهناك، وأصبحت تنتقل من زقاق إلى آخر دون أن تلاقي طفلا واحدا. وكانت قبل ذلك إذا خرجت سحب طفل طرفا من لباسها وقرصها آخر، أو دفعها الثالث، أو تعلق أحد بيدها ومازحها آخر، ولكن اليوم لم ترى ولا ولدا واحدا. انتظرت إلى الظهر، ولكنها لما رأت أنه لم يخرج ولا طفل واحد من بيته، اتجهت إلى المحلات واحدا بعد الآخر، وطرحت على أصحابها أسئلة: هل انهدم بيتكم اليوم؟ هل مات أطفالكم؟ ما الذي حل بهم حتى أنهم لا يتراءون اليوم؟ فلما ذهبت إلى كل محل وأخذت تقول لهم مثل هذا الكلام، فكر الناس بأنها لم تكفي من الشتائم والدعاء عليهم في هذه الحالة أيضا، فلا جدوى من حبس أولادهم في البيوت. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: كان المسيح الموعود عليه السلام يقول بعد ذكر هذه الحكاية: إن حالة الأنبياء عليهم السلام أيضا مشابهة لها، بحيث إن الدنيا تزعجهم وتضيق عليهم وتمارس عليهم الظلم والجور لدرجة يصعب عليهم العيش، مما يؤدي إلى نشوء عاطفة في قلوب فئة من الناس أن الدنيا تمارس الظلم، وما كان لها أن تفعل ذلك. ولكن الأنبياء أيضا لا يستطيعون ترك الدنيا وأهلها، فعندما لا تزعجهم الدنيا فإنهم يهزونها ويوقظونها ويبلغونها الدعوة لتنتبه إليهم وتسمع قولهم. ثم يقال أن الأنبياء يكونون قساة في بعض الأمور، فلقد قال المصلح الموعود بهذا الخصوص أن الأنبياء إذا أبدوا نوعا من القسوة وأظهروا غيرة فلا تكون لأنفسهم، بل لترسيخ مكانة الله تعالى. أما فيما يتعلق بأنفسهم فإنهم يتسمون بالتواضع التام. ذكر المصلح الموعود حدثا من حياة المسيح الموعود عليه السلام بهذا الخصوص، فيقول: قد حصل في أحد أزقة لاهور أنه أحدا دفع حضرته فسقط، مما أثار حفيظة أصحابه، فثاروا وكادوا أن يضربوه، ولكنه قال: لا تؤذوه شيئا، لأنه حسب ظنه قد فعل ذلك دعما للصدق والحق، إذ إنه بعد سماع كلام المشايخ وصل إلى هذا الظن فأراد أن ينتقم. فلا تؤذوه لأنه فعل ذلك لأنه يراه حقا. فلا يتكلم الأنبياء بما تسألهم أنفسهم، بل يتكلمون من أجل إقامة عظمة الله تعالى. فينبغي أن لا يخطر بالبال بأن أنبياء الله أيضا يتصرفون، أي عند ممارستهم نوعا من القسوة، كتصرف عامة الناس. كلا، بل هناك فرق شاسع بينهم وبين عامة الناس، إذ إن الأنبياء يعملون لله والعامة لأنفسهم. ثم يقول المصلح الموعود ناصحا: إذا تولد لدى أحد شعور بأنه ضعيف حقا فلا يمكن أن يضل، لأنه سيركز على ضعفه ويستعين بالله. إنما يضل الإنسان عندما يوقن بأنه على الحق، فينشأ فيه التكبر بسببه. فينبغي أن نتحلى بالتواضع دوما تأسيا بأسوة الأنبياء، فإنه ذريعة لتجنب الآثام. وإليكم واقعة تتعلق بهذا الأمر، وقد ذكرها المسيح الموعود عليه السلام. كان المسيح الموعود عليه السلام يذكر واقعة معاوية رضي الله عنه أنه قد فاتته صلاة الفجر مرة، ولكنه لم يسقط بسبب هذا الخطأ، بل ارتفع وترقى، فلم يتمكن منه الشيطان، بل سعى جاهدا لنيل قرب الله تعالى. فمن شعر بالإثم تجنبه،
وإذا تلاشى الشعور بالذنب انغمس الإنسان في المعاصي، فعلى المؤمن أن يتدبر في قوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم، وينبغي أن يشعر بأنه ليس في مأمن من الأخطار، ولا يكون مصونا منها إلا إذا أكد له ذلك صوت الله، فينبغي أن يحاسب الإنسان ضعف نفسه، ومن فعل ذلك فتحت له أبواب الروحانية، ومن لم يفعل ذلك سدت، وبالتالي غدا ضالا. ثم يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: من المحال أن ينال الإنسان العز بدون جد في الدنيا وجد في الدين. كان المسيح الموعود عليه السلام يذكر أن الله تعالى قد جعل العز في عصرنا هذا منوطا بنا، فلن ينال العز الآن إلا أتباعنا أو معارضونا. فانظروا الآن إلى من ينالون العز، فإما إنهم مؤمنون بالمسيح الموعود عليه السلام أو يعارضونه دينيا. يقول المسيح الموعود عليه السلام: انظروا مثلا إلى المولوي ثناء الله الأمرتسري، فإنه ليس بشيخ كبير، بل يوجد آلاف من أمثاله في البنجاب والهند، ولكنه نال العز والشهرة بسبب معارضته لنا. فسواء أقر معارضون بذلك أم لا، إلا أن الواقع أن العز إما في معارضتنا أو في تأييدنا، وكأننا اليوم مركز الحدث حقيقة، فلن ينال المعارضون العز إلا بسببنا. وهذا ما نراه اليوم أيضا. فإذا كان المشايخ يقتاتون على شيء أو يحوزون على الكرسي، فسبب معارضتهم للأحمدية وحتى رجال السياسة في بعض البلدان وخاصة في باكستان قد بدأوا بمعارضة الأحمدية لكسب الشهرة ولكي يدوم حكمهم. قال رضي الله عنه وهو يتحدث عن المؤامرات التي حيكت ضد المسيح الموعود عليه السلام: لقد نسج الناس مكائد ضد المسيح الموعود عليه السلام أيضا، ورفعوا عليه قضايا الاغتيال، ولكن الله تعالى خيب المعارضين في مرادهم دوما. هكذا في قضية لمحاولة القتل جاء المولوي محمد حسين البطالوي ليشهد ضد المسيح الموعود عليه السلام في المحكمة، آملا أنه سيرى حضرته في المحكمة مكبل اليدين أو واقفا ذليلا ومهانا. ولكن مع أن نائب المفوض الإنجليزي الذي رفعت إليه القضية كان معارضا للجماعة، وقال فور تعيينه في المحافظة إن هذا الشخص يعني المسيح الموعود عليه السلام يهين يسوعنا ويعلن موته، ومع ذلك لا زال ناجيا من العقوبة، لماذا لم يعاقب بعد؟ والآن أنا سأعاقبه. ولكن حين مثل المسيح الموعود عليه السلام أمامه، فبمجرد رؤيته لوجه المسيح الموعود عليه السلام زال بغضه فورا نتيجة تصرف إلهي، وطلب كرسيا للمسيح الموعود عليه السلام، فجلس عليه المسيح الموعود. والشيخ محمد حسين البطالوي الذي إنما جاء ليرى حضرته مهانا، حين رأى حضرته جالسا على الكرسي لم يتحمل، وطلب من نائب المفوض أن يعطيه أيضا كرسيا، وظن أنه ما دام المتهم قد أعطي كرسيا فبالأحرى أن يعطى الشاهد أيضا كرسيا. ولكن نائب المفوض حين سمع كلامه استشاط غضبا، وقال في ثورة غضبه: لن تعطى كرسيا. فقال الشيخ محمد حسين: كان أبي ينال كرسيا في بلاط سيادة اللورد، لذا يجب أن أعطى كرسيا، وكذلك أنا ممثل أهل الحديث فأستحق كرسيا. فقال له نائب المفوض الكابتن دوغلاس: اخسأ ولا تتكلم، وتأخر، وقف مستقيما. فبذلك بدلا من أن يرى الشيخ إهانة المسيح الموعود عليه السلام، جعله الله تعالى مهانا.
هذا ما حدث في غرفة المحكمة. ثم خرج الشيخ من الغرفة وجلس على كرسي في براندا لكي يظهر للناس أنه وجد الكرسي في الداخل أيضا، ولكن من المعلوم أن الخدام إنما يتبعون رغبة مالكهم. فحين رأى الحارس أن الشيخ لم يجد الكرسي في الداخل وجلس على الكرسي في براندا، ظن أن النائب المفوض إذا رأى ذلك فسوف يغضب عليه، فجاء مسرعا وقال للشيخ: لا يحق لك أن تجلس هنا. هكذا رأى الناس في الخارج أيضا أن الشيخ لم ينل أي شرف في المحكمة، فاحترق الشيخ غيظا. ثم رأى أن أحد الأشخاص باسط رداءه على الأرض فجلس عليه، ولكن جاء صاحب الرداء أيضا فورا وقال: ابتعد عن ردائي لأنه أصبح نجسا بجلوسك، وذلك لأنك أتيت للإدلاء بالشهادة في المحكمة ضد مسلم من طرف النصارى. قال رضي الله عنه: لذا تذكروا حين يأتي نصر من الله فلا يستطيع أحد أن يمنعه، لا قيمة أمامه لحياة أي شخص مهما كان كبيرا، فما بال هذه الشرطة أو ضابطها، إذ يمكن أن يهلك الله تعالى الأعداء في لحظة واحدة. لذا عليكم أن تخروا على أعتاب الله وادعوه. إلا أن تعرض المؤمنين للابتلاءات أيضا مقدر، لذا فلو صبرتم ودعوتم رفع الله تعالى هذه الابتلاءات. حدثت مناظرة بين المسيح الموعود عليه السلام والمسيحيين، وقد وردت أحداث تلك المناظرة في الحرب المقدسة، أحد كتب المسيح الموعود عليه السلام. قال المصلح الموعود عليه السلام عن هذه المناظرة في خطبة له: كان الخليفة الأول رضي الله عنه يقول: لقد رأينا أثناء المناظرة التي تمت مع القسيس آثم مشهدا أذهل عقولنا أولا، ثم رفع إيماننا إلى السماء. كان الخليفة الأول رضي الله عنه يقول: فلما عجز المسيحيون في المناظرة ورأوا أنه لا تنفعهم حيلة، مكروا مكرا بمساعدة بعض المسلمين ليستهزئوا به، فأحضروا بعض الصم والعمي والعرج قبل موعد المناظرة وأجلسوهم جانبا. ولما أتى المسيح الموعود عليه السلام قدموهم إليه فجأة وقالوا: إن هذا النزاع لن يحسم بالنقاشات، إنك تدعي بأنك مثيل للمسيح الناصري، وكان المسيح الناصري يهب البصر للعمي والسمع للصم ويشفي أيدي وأرجل العرج، وقد أحضرنا كل هؤلاء لنجنبك عناء البحث عنهم، فإذا كنت مثيلا للمسيح الناصري حقا فاشفهم. يقول حضرة الخليفة الأول رضي الله عنه: كنا جالسين هناك، ولما سمعنا كلام القصص وجلت قلوبنا، وكنا نعلم أنه كلام فارغ، ولكن مع ذلك أصابنا قلق شديد، لأننا كنا نخشى أن يجد الأعداء فرصة الاستهزاء والسخرية اليوم. ولكن لما نظرنا إلى المسيح الموعود عليه السلام لم نجد عليه أي آثار للقلق أو الضيق، بل لما فرغ القصص من كلامهم قال: أيها القسيس، إن المسيح الذي أدعي بأني مثيل له لم يكن بحسب تعليم الإسلام يشفي العمي والصم والعرج الماديين، وقد ورد في كتابكم أيضا أنه لو كان فيكم إيمان مثل حبة خردل لكنتم تقولون لهذا الجبل انتقل من هنا إلى هناك فينتقل، وتضعون أيديكم على المرضى فيشفون، فلا يحق لكم أن تطالبوني بهذا. أما أنا فعلى أتم الاستعداد لإراءة معجزات أراها سيدي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، ولو طالبتموني بها فإني مستعد لأريكم إياها. أما المعجزات التي تقولون أن المسيح قد أراها، فإن كتابكم يعلن أن كل مسيحي فيه حبة خردل من الإيمان قادر على أن يريها، وقد أحسنتم صنعا إذ وفرتم علينا تعب البحث عن العمي والصم والعرج،
فاشفوهم إن كان فيكم مثقال حبة خردل من الإيمان. ويروي الخليفة الأول رضي الله عنه أن هذا الجواب بهت أولئك القسيسين الكبار، فأخذوا يبعدون العمي والصم والعرج عن أنفسهم، فإن الله تعالى يكرم مقربيه في كل مناسبة ويلهمهم أجوبة تبهت الأعداء تماما. وهناك واقعة لمعارضة المسيح الموعود عليه السلام التي وقعت في سيالكوت، بينه حضرته قائلا: سافر المسيح الموعود عليه السلام إلى مدينة سيالكوت، وأصدر المشايخ فتوى أن الذي يذهب لسماع محاضرته سوف يفسخ نكاحه. ولكن لما كان في المسيح الموعود عليه السلام جذب فلم يبال الناس بفتاواهم، فرض المشايخ حظرا على الطرق ليمنعوا الناس من الذهاب إلى المسيح الموعود عليه السلام، وجمعوا الأحجار على الشارع ليضربوا بها من يرغب بالذهاب، ثم بدأوا يصرفون الناس من مكان الجلسة بالقوة حتى لا يسمعوا المحاضرة. يتابع المصلح الموعود رضي الله عنه: كان هناك شخص معروف باسم بيتي، وكان حينها برتبة المفتش في مدينة سيالكوت، ثم صار مراقبا، وكان عندئذ مكلفا بإدارة النظام أو بالحفاظ على الأمن واحتواء الموقف. عندما هم الناس بإثارة الشغب والضجيج وعيث الفساد، تساءل المراقب المذكور بحيرة كونه قد سمع خطاب المسيح الموعود عليه السلام: لقد هاجم المرزا المحترم في خطابه الآريين والمسيحيين، فإن كان ما قاله ينافي أفكار المشايخ فلا يقع بسببه أي اعتراض على الإسلام قط، وإذا كان ما قاله صحيحا فهذا يثبت صدق الإسلام، فلماذا يشغب المشايخ أصلا؟ كان الضابط المذكور موظفا حكوميا، ولكنه مع ذلك قام في وسط الجلسة وقال مخاطبا المسلمين: يقول المحاضر أن إله النصارى ميت، فلماذا تغضبون على ذلك أيها المسلمون؟ ما الذي يدعو إلى الغضب في قوله أن إله المسيحيين مات؟ بل هو خير لكم. باختصار، هذا سلوك المعارضين معنا. قال: وفي الظاهر يبدو أنه لو انضم بعض المسلمين إلى الآريين الهندوس فلا يهمنا، ولكن ينبغي أن لا يسمع أحد كلام السيد ميرزا. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: الحق أن هذا التفكير عن المسيح الموعود عليه السلام ليس صحيحا، بأنه لا يهمنا لو بدل أحد المسلمين دينه، فكان المسيح الموعود عليه السلام يقول: يا قلبي، يجب أن تراعي هؤلاء المسلمين وانظر إليهم بحب وعطف، فهم في نهاية المطاف يدعون حب رسولي صلى الله عليه وسلم، لذا لا بد أن نشعر بألم إذا بدل أحدهم دينه. مرة قال أحد الأشخاص لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام: إنني أبجلكم كثيرا، ولكن صدر منكم خطأ كبير. تعرفون أن المشايخ لا يقبلون ما يقوله الآخرون، لأنهم يعلمون بأنهم لو قبلوا كلامهم فهذا سيعد إهانة لهم، إذ سيقول الناس بأن هذه الفكرة خطرت ببال فلان ولم تخطر ببال الشيخ. لذا فالطريق الأمثل لجعلهم يقبلون شيئا هو أن يستخرج الكلام المطلوب من لسانهم بطريقة ما. عندما علمت بمسألة وفاة المسيح الناصري عليه السلام، كان عليك أن تدعو بعض المشايخ المختارين وتطرح أمامهم القضية في اجتماع معهم أن اعتقاد حياة المسيح يدعم المسيحيين كثيرا، فيعترضون على الإسلام ويضرونه بشدة، إذ يقولون بأن نبيكم ميت، أما مؤسس ديننا ففي السماء، لذا هو أفضل، بل هو إله بحد ذاته، فماذا يمكن أن نرد عليهم؟ أي اقترح على المسيح الموعود عليه السلام أن يجمع العلماء ويسألهم: ماذا عسانا أن نرد عليهم؟ كان لابد أن يقول المشايخ عندئذ: قل أنت ما هو جوابه.
عندئذ كان بإمكانك أن تقول: الرأي الصائب هو رأيكم، ولكنني أظن أن وفاة المسيح الناصري ثابتة من آية كذا وكذا. ففي هذه الحالة كان المشايخ سيقولون فورا: كلامك صحيح تماما، فتوكل على الله وأعلن ما تريد، ونحن مستعدون لتأييدك. أخبر هذا الشخص المسيح الموعود عليه السلام بهذا الطريق لإرضاء المشايخ، ثم كان بإمكانك أن تطرح بالأسلوب نفسه قضية أنه قد ورد في الأحاديث ذكر عودة المسيح، ولكن لما كان المسيح الناصري قد مات فماذا يمكن أن يكون المراد منه؟ عندها كان من الممكن أن يقول أحد المشايخ: إنك أنت ذلك المسيح، ولصدقك المشايخ كلهم. فقال المسيح عليه السلام بسماع ذلك: إذا كان ادعائي مبنيا على كيد إنسان لفعلت ذلك حتما، ولكنه كان بأمر من الله ففعلت كما أمرني الله. ويمكن أن تنفع المكايد والحيل مقابل مكايد الناس وحيلهم. وإن جماعات ربانية لا تخاف مكايد الناس، وإن هذا فعل الله تعالى، وهو الذي سيبلغ هذه الدعوة. ثم هناك حادث شهير في جماعتنا هو الكسوف والخسوف. وقد روي أن أحد المشايخ المعارضين، لعله كان من منطقة غجرات، كان يقول للناس دائما: لا تنخدعوا من ادعاء الميرزا، لأنه قد ورد في الحديث النبوي صراحة أن من علامة المهدي كسوف الشمس والقمر في رمضان عند ظهوره، فما لم تنخسف الشمس والقمر في شهر رمضان بحسب هذه النبوءة لا تحسبه صادقا في دعواه. وشاء القدر أن تحققت نبوءة خسوف الشمس والقمر في رمضان وهذا الشيخ حي. وقد روى أحد المسلمين الأحمديين الذي كان جارا للشيخ أنه صعد على بيته في فزع عند الخسوف، وأخذ يمشي على السقف ويقول: الآن سيضل الناس، الآن سيضل الناس. إن هذا الشيخ لم يفهم أنه ما دامت هذه النبوءة قد تحققت فإن الناس لن يضلوا، بل سوف يهتدون بإيمانهم بحضرة الميرزا. كذلك كان حال النصارى عند بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، فإنهم كانوا يرون أن جميع العلامات الواردة في كتبهم عن ظهور نبي العرب قد تحققت، ولكن من ناحية أخرى أخذوا يقولون عند سماع دعوى النبي صلى الله عليه وسلم: لقد تزامنت دعوى هذا الكذاب والعياذ بالله مع تحقق هذه العلامات على سبيل الصدفة. شأنهم شأن مسلمي اليوم، حيث يقولون إن علامات ظهور المسيح الموعود والمهدي قد تحققت بلا شك، ولكن دعوى هذا الكذاب والعياذ بالله قد تزامنت معها على سبيل الصدفة. أليس غريبا أن تكون مثل هذه الصدفة من نصيب كاذب لا صادق؟ ثم يقول عن حياة المسيح الموعود عليه السلام السابقة: كل سيئة تتطور تدريجيا، لا يمكن أن يحدث قط أن يمسي الرجل صادقا ويصبح مرتكبا أشنع أنواع الكذب، أي ما كان يكذب من قبل حتى على أي إنسان، أما الآن فقد أصبح يكذب على الله تعالى. فحين نفحص حياة المسيح الموعود عليه السلام قبل الادعاء نرى أنه تحدى الهندوس والسيخ والمسلمين مرارا وتكرارا، وأعلن بأنكم لا تستطيعون أن توجهوا أدنى اعتراض إلى حياتي السابقة، فلم يقدر أحد على ذلك، بل اضطروا ليعترفوا بطهارته. الشيخ محمد حسين البطالوي الذي صار ألد أعدائه فيما بعد شهد في مجلته على طهارة حياته وبراءتها من كل عيب، وشهد والد مستر ظفر علي خان في جريدته عن حياته الابتدائية وقال بأنه كان رجلا تقيا وورعا جدا، فمن عاش بريئا من كل عيب ونقيصة إلى 40 عاما وكانت حياته طاهرة تماما، كيف انقلب رأسا على عقب بين ليلة وضحاها وفسد تماما؟ يعترف علماء النفس أن كل عيب وسيئة أخلاقية تتطور رويدا ولا يحدث أي تغير أخلاقي بغتة،
فانظروا إلى حياته السابقة كم كانت بريئة من كل عيب وكيف كانت منيرة وطاهرة. ثم يقول عن نصرة الله للمسيح الموعود عليه السلام: إن نصرة الله تعالى تحالف رسوله، وإن لم تحالف المدعي نصرة الله فهو ليس برسول الله. يكاد الناس يهلكونه ولكن تتداركه نصرة الله ويجعله ناجحا وتخيب مكايد أعدائه. هذا ما حدث بالضبط مع المسيح الموعود عليه السلام. تمت محاولات متنوعة لقتله، كلف أناس بمهمة اغتياله، ولكن أميط اللثام عنهم فخابوا وأخفقوا في مراميهم. رفعت عليه قضايا زائفة بمحاولة القتل، فمثلا رفع ضده الدكتور مارتن كلارك قضية زائفة بمحاولة القتل، وأفاد شخص أن الميرزا المحترم كلفه بهذه المهمة. وقال القاضي الذي كان يتولى القضية: لماذا لم يبطش أحد إلى الآن بهذا الشخص الذي يدعي أنه المهدي والمسيح؟ أنا سأبطش به الآن. ولكن عندما رفعت القضية قال القاضي نفسه بأنه يرى القضية زائفة تماما، وكرر الشخص المذكور إفادته السابقة مرارا وتكرارا. ولكن عندما فصل عن المسيحيين ووضع تحت رقابة الشرطة بكى وقال بأن المسيحيين لقنوه هذا البيان، وبذلك استأصل الله تعالى شأفة الكذب. ويقول سيدنا المصلح الموعود في مكان آخر: لقد روى أحد أفراد الجماعة المتحمسين المولوي عمر الدين الشملوي قصته، وقال بأنه انضم إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية بعد اختبارها على هذا المعيار. يقول الراوي: كان بعض المشايخ بمن فيهم الشيخ محمد حسين والشيخ عبد الرحمن السياح وبعض الناس الآخرين يتباحثون في شملة في خطة يجب أن يختاروها مقابل المسيح الموعود عليه السلام. فقال الشيخ عبد الرحمن بأن الميرزا قد نشر إعلانا بأنه لن يخوض في المناظرات بعد الآن، فسننشر إعلانا نتحداه فيه للمناظرة، فإذا استعد سنقول بأنه كذب، إذ قد نشر إعلانا من قبل بعدم خوضه في المناظرة والآن يستعد لها، وإن لم يستعد لها سنثير ضجة أنه انهزم وفشل. قال المولوي عمر الدين: لا حاجة لذلك، أنا أذهب وأقتله. قال الشيخ محمد حسين: يا غلام، أنت لا تدري الحقيقة، فقد حاولنا كل شيء بقدر استطاعتنا. فترسخ هذا الأمر في ذهن المولوي عمر الدين، فقال في نفسه بأن الذي يحميه الله تعالى إلى هذا الحد لا بد أن يكون منه، فبايع. وعند العودة قابله الشيخ محمد حسين على محطة القطار في بطالة وسأله مستغربا: أين أنت؟ قال: عائد من قاديان بعد البيعة. قال: أنت شرير جدا، سأكتب إلى أبيك. قال عمر الدين: أيها الشيخ، لقد حدث كل ذلك بسببك أنت. إذا يريد الأعداء قتل أحب إلا، ولكنه تعالى ينقذهم وينصرهم في كل مجال بعلمه المتجدد، ويرزقه العزة في كل موطن. كذلك ادعى المولوي محمد حسين البطالوي أنه سيهلك الميرزا. كان المولوي محمد حسين صديقا للمسيح الموعود عليه السلام منذ الشباب، وكان على علاقة جيدة معه، وكان يمدح مقالاته دائما. ولكن عندما ادعى أنه المسيح الموعود، أعلن المولوي محمد حسين فورا: أنا الذي رفعت هذا الشخص، وأنا الذي سأهلكه الآن. وقد نشر أقارب المسيح الموعود عليه السلام أيضا في بعض الجرائد أن هذا الشخص كاذب، وقد فتح متجرا فيجب ألا يتوجه إليه أحد، وهكذا أرادوا أن يدفعوا العالم كله لإساءة الظن به. ثم يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد رأيت حين كنت بالغا عمر الرشد أن كثيرا من العاملين من الفئة الاجتماعية الدنيا رفضوا أن يعملوا في بيته، وكان السبب وراء ذلك هم أقاربه. باختصار، اجتمع الأقارب والأغيار على أن يبيدوه ويمحوا أثره، ولكن الله تعالى قال لعبده: لقد جاء في الدنيا نبي ولكن الدنيا لم تقبله، ولكن الله يقبله ويظهر صدقه بصولات قوية صول بعد صول. يقوم شخص عديم الحيلة وفقيد القوة في قرية نائية صغيرة مثل قاديان، بحيث لا تأتيها البريد إلا مرة واحدة في الأسبوع، ولم تكن فيها حتى مدرسة ابتدائية، وما كان لسكانها أن يجدوا حتى كيلوغراما من الدقيق. وأضف إلى ذلك أن ذلك الشخص ليس شيخا ولا يملك عقارا كبيرا.
يهب هذا الشخص ويعلن على الملأ في أول يوم إن الله تعالى سيوصل اسمي إلى كافة أنحاء الأرضين. من يستطيع أن يقول اليوم إن اسم المسيح الموعود لم يصل إلى أنحاء الأرض كلها؟ إننا نرى اليوم إنه ليست هناك ناحية من أنحاء العالم إلا وقد وصل إليه اسم المسيح الموعود عليه السلام. ندعو الله تعالى أن يوفقنا أن نؤدي حق بيعته وننشر دعوته إلى أنحاء العالم كله وننال أفضال الله وإنعاماته، وألا نعد من غير المخلصين والأوفياء بل نعد من المخلصين، وفقنا الله تعالى لذلك. اليوم سأفتتح موقعا آخر للجماعة وسيكون وسيلة لتبليغ دعوتنا ورسالة المسيح الموعود عليه السلام إلى أنحاء العالم، وهذا الموقع هو موقع الجماعة في اللغة الكردية بعنوان islamahmadiyya.krd، وسيشرف عليه الدكتور إسماعيل محمد ومع فريق من الجماعة في الكردستان. والهدف من هذا الموقع هو تزويد القراء الناطقين باللغة الكردية ليتمكنوا من قراءة معتقدات الجماعة الإسلامية الأحمدية بأنفسهم في لغتهم الأم لأول مرة. المواد في هذا الموقع هي في اللهجة السورانية في اللغة الكردية، وإلى جانبها هناك بعض المواد في اللهجة المادينية. والموقع يتضمن أخبارا ومقالات وتفسيرا وكتبا وخطب الجمعة وقسم الفيديوهات. وبالتعاون مع لجنة الترجمة الكردية وضعت في هذا الموقع أدبيات الجماعة مثل الدعوة إلى الحق ومنصب الخلافة، وعديد من كتب المسيح الموعود عليه السلام مثل فلسفة تعاليم الإسلام والمسيح الناصري في الهند وضرورة الإمام وحقيقة المهدي وغيرها. وسأطلق هذا الموقع بعد صلاة الجمعة بإذن الله، ندعو الله تعالى أن يبارك فيه. كذلك أريد أن أوجه أنظاركم إلى الاستمرار في الدعاء عن الظروف العالمية السائدة حاليا، أن يجنب الله العالم دمارا ويهب الناس العقل والفطنة ليعرفوا خالقهم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.